شوف معايا الاسد المغربي سفيان رحيمي كيفاش كيقصد المدافعين. السيد كيقصد الجول، يا يماركي ولا ياخذ بيلانتي. ويلا رديتي البال غتشوف ردة الفعل ديال المدرب الهلال راه كتلخص كلشي. وفي هذه اللقطة راه دارت ضجه كبيرة. شوف معايا البليهي اللي بقى كينقز حتى جابها في راسو. وفي هذه الفرصة تبارك الله، شوف معايا كيفاش حيد الكره. السيد هز العين الاماراتي فوق كتافو، مشى نيشان جاب لهم بيلانتي. فتبارك الله هاد السيد واخا كاين بزاف ديال الناس اللي ما كيحملوش وما عرفناش السبب مناش، واقيلا حيت هو ولد البطولة ووصل هاد الشيء كامل، ولكن راه والله الا هاد السيد دارت في الحياة. واش عرفتي باللي في 2011 هاد السيد كان كيتغنى بنيمار وكان هو القدوة ديالو. ايوا ها هو في 2024 كيلعب ضده، وفي هاد اللقطة نيمار كيشوف رحيمي كينفذ في ضربه الجزاء. شوف هذا درس الحياة، تكون كتحملو ولا ما كتحملوش، اللي خدم وباغي يوصل شي حاجة وكان قلبو زوين.